اليوم ان شاء الله الغزاله ديالي جيت نشارك معكم مشروب رائع لرفع المناعه عندنا وعند الاطفال ديالنا، زائد وصفه من اروع الوصفات اللي ما كتخطانيش. من نهار بدا هذا الوباء ما كتخطانيش هذه الوصفه نهائيا. فعلا البنات وصفات رائعه ومجربه مني شخصيا، انا عطيتها لكم من القلب ومرحبا بكم عندي. اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في اتم الصحه والعافيه وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم الغزالات ديالي تحت طلب العديد من الاخوات ملي نزلت الفيديو اللي قبل ديال العلاج من هذا الوباء اللي كان تعالج منه الزوج ديالي، والحمد لله الوصفه لقات استحسان العديد من الاخوات، اللهم لك الحمد ان شاء الله، وغيتشافوا منها بزاف ديال الناس. واليوم ان شاء الله كنتو سولتوني في الكومونتير وقلتوا لي ناديه اشنو كديري باش كترفعي المناعه ديالتك وديال وليداتك باش ما كيتصابوش من هذا الوباء. انا اليوم جيت نشارك معكم داكشي اللي كندير انا شخصيا ليا ولوليداتي باش كنرفع لهم المناعه ديالتهم وكنقويهم وكنحميهم من هذا الفيروس هذا، والله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي. غير هي الغزالات ديالي كنتمنى ما نلقاش شي انتقادات، لاني انا ماشي طبيبه وماشي اختصاصيه هذا المجال هذا، وانما انايا بحثت كيفكم، بحثت على الوصفات وبزاف، وكنبحث وكنقلب حتى لقيت احسن الوصفات هما هادو اللي كنشارك معكم البنات. من احسن الوصفات واول الوصفات اللي كيرفعوا المناعه ديالتك وكيحميوك من هذا الفيروس لا لك ولا لوليداتك. بالنسبه لاول وصفه الغزاله ديالي غنحتاجوا الشريحه او التين المجفف. انا خديت تقريبا واحد الرابعه، ملي كتكمل كنعاود ناخذ رابعه اخرى. بالنسبه للتين هذا خديت انا التين الصغير باش هكا يقدروا الوليدات ديالي ياكلوا. وبالنسبه للتين المجفف كيعالج نقص المناعه، فيه كميه كبيره من المعادن والعناصر الهامه للجسم، غني بمضادات الاكسده اللي كتقوي مناعه الجسم ضد الامراض. كل حبه ديال التين كتحتوي على نسبه رائعه من الكالسيوم والزنك والمغنيسيوم والبوتاسيوم والنحاس، في بعض الاملاح المعدنيه المفيده لصحه القلب والشعر ونضاره البشره. صافي، وغناخذوا تقريبا واحد 4 المعالق كبار ديال الزعتر، غنطحنهم في الطحانه. الزعتر كيكون على هذا الشكل هذا، غنقيه من العواد وغنطحنو. وبالنسبه للزعتر البنات راه كيعزز المناعه، كيحيد السموم من الجهاز التنفسي، كيحارب الالتهابات، وهو مليء بكميه كبيره من الفيتامينات، من الفيتامين سي وفيتامين الف اللي كتساعد في علاج الشعب الهوائيه والقدره على التنفس بشكل جيد، والتهاب الجهاز التنفسي العلوي ونزلات البرد، السعال، التهاب الحلق، التهاب الحنجره، كيخلصك من رائحه الفم الكريهه. صافي الغزالات ديالي، وغناخذوا شي قرعه تكون معقمه. صافي، وغنحلوا التين المجفف وغناخذوا من تقريبا واحد ربع ملعقه صغيره. بالنسبه لهذيك الملعقه اللي شفتوا راه صغر من الصغيره. صافي، وكنبقاو نضيفوا في القرعه. بالنسبه لهذه الوصفه البنات وصفه مجربه وناجحه مني انا شخصيا. هذه الوصفه كنديرها لوليداتي من اللي بدا هذا الوباء، واللهم لك الحمد، الحمد لله ما مرضوا ليا ما حتى شي حاجه، بالعكس المناعه عندهم قوات. ما الطبيب كان شحال هذه كنت كنديهم عند الطبيب، كانوا في ايامات البرد كيمرضوا ليا بالبرد، كيضربهم الرواح الزكام. مع هذه الوصفه نهائيا البنات ما بقاش عندي مشكل، الحمد لله اللهم لك الحمد. صافي الغزاله ديالي كنبداو نحلو في كل شريحه وكنضيفوا ليها 4 ملعقه صغيره وكنسدوها. صافي، وكنحطوا في ديك القرعه. وكيف قلت لكم من انجح الوصفات، غتقوي لكم المناعه ديال الاطفال ديالكم وغتحميهم باذن الله. صافي الغزاله ديالي كتبقاي على هذا الشكل حتى كتكملي الكميه اللي عندك ديال الشريحه. شوفي انت اللي بغيتي ديري نص كيلو، ديري كيلو اللي متوفر عندك. انا كندير غير بالرابعه، وملي كتكمل، ملي كتقرب تكمل ماشي حتى تكمل، كنصاوب وحيده اخرى عاوتاني نخليها في البلاكار. طريقه الاستعمال ديالها ان شاء الله غنشارك معكم كل شيء وغنشرح لكم كل شيء، وسمحوا لي الا طولت عليكم. وكيف قلت لكم في البدايه ديال الفيديو انا كنشارك معكم وصفات مجربه مني شخصيا، واخا ماشي المجال ديالي، وانما كنسول حتى انا وكنبحث وكنقرا حتى كنوصل للوصفه ناجحه. اشنو غنضيف عليها؟ غنضيف عليها حبوب السمسم اي زنجلان. بالنسبه لي انا لوليداتي ما بغاوش ليا الثومه، واخا الثومه البنات راه كتقتل البكتيريا، الفيروسات الغريبه، كترفع المناعه في الجسم ممتازه، وانما مع الصباح وداكشي ما بغاوش يمشيو بريحه الثومه للمدرسه، والبديل هو السمسم. صافي، وغنضيفوا على زيت الزيتون. غير هي الغزالات ديالي بالنسبه للسمسم راه كيقوي حتى هو الجهاز ديال المناعه، لان حبوب السمسم فيها نسبه عاليه من الزنك والنحاس والحديد، وكلها كتساعد في زياده سكرات الدم البيضاء المسؤوله على مكافحه مسببات الامراض بحال البكتيريا والفيروسات.
وبالنسبه لزيت الزيتون راه غني باوميغا 3 وهي من المواد المضاده للاكسده، كيرفع المناعه ديال الجسم، كيخفض مستوى السكر في الدم. التين والزيتون راه مذكورين في القران وكيساهموا في تعزيز المناعه الجسم وكيعطيوه الطاقه. وهانتوما انا الوصفه راني مصوبها وكناخذها انا والزوج ديالي، هذه شريحه كبيره كناخذها انا والزوج ديالي، وهاد الشريحه الصغيره كنعطيها لوليداتي. وكيف قلت لكم راه من افضل الوصفات وهو التين والزيتون لانهم مذكورين في القران وطور السنين وهذا البلد الامين. المهم الغزالات ديالي، ودابا ان شاء الله غندوزو لثاني وصفه وهي المشروب الرائع البنات اللي حتى هو كيرفع لكم من المناعه. غتحتاجي كاسرونه اولا براد اللي يكون عنده الغطاء ديالو. غنجيبوا حبات اليانسون اولا البديانه نجمه الارض كل وشنو كيسميها، كترفع جهاز المناعه الطبيعي في الجسم ديالك وكتحميك من الفيروسات. والبذور اللي فيها عندها تأثير كبير في حماية من الأمراض، كتخفف من السعال، الغازات، الانتفاخات، كتعالج التهاب الرئة، كتخفف اضطرابات المعدة. الزيوت العطرية اللي فيها كتكافح عدوى للفطريات. وغنحتاجو تقريبا واحد 5 حبات من القرنفل. والقرنفل راه كيساهم بشكل كبير في تقوية الجهاز المناعة بالجسم، كيخلصك من رائحة الفم الكريهة، كيحميك من جميع الأمراض المعدية حيث كيزيد من عدد الكريات الدم البيضاء. البنات بالنسبه لهذا النبات راه خارق كيعالج جميع الامراض. صافي الغزالات ديالي، وغنحتاجو عويد ديال القرفه، يكون يا قرفه روميه اولا قرفه بلديه اللي عندكم. غير القرفه راه كتحارب الالتهابات وكتحميك من العدوى، غنيه بمضادات الاكسده المعززه للمناعه، فيها زيوت كتساعد في عمليه الهضم ومضادات للفيروسات والجراثيم والفطريات، كتنشط الدوره الدمويه وكتنقي الجسم من السموم. صافي وغنضيفوا على واحد الكميه ديال الماء يكون طيب مزيان وحنا نحطوه فوق البوطه تحت عافيه مهيله البنات، تقريبا واحد 10 دقائق نخليوه حتى كيغلى مزيان. شوفوا وغنضيفوا ملعقه كبيره من الزعتر. وقلت لكم الفوائد ديال الزعتر البنات رائعه بزاف بزاف، لانها كيعزز حتى هو المناعه، كيحيد السموم من الجهاز التنفسي، كيحارب الالتهابات، ممتاز بزاف، غني بالفيتامينات البنات اللي كتساعد في علاج الشعب الهوائيه. وغناخذ واحد الكميه ديال النعناع اللي فيه بزاف ديال المواد المغذيه اللي كتساعدنا في تقويه وتحسين جهاز المناعه في الجسم والوقايه من السرطان وعلاج البروستات والرئه. والوقايه كنقول لكم احسن من العلاج، والتغذيه وبعض الفيتامينات وتبعدوا عن الضغط العصبي، والنوم المنتظم كيساعد على تقويه الخلايا ديال الجسم. صافي البنات غنخليوه تقريبا فوق البوطه تحت عافيه مهيله غير واحد 5 دقائق وغنحيدوه. من بعد الغزاله ديالي غناخذوا الحامض اولا الليمون اولا القارص. صافي غناخذوا نص حامضه، كل كاس كنعصر فيه نص حامضه. وبالنسبه للحامض تاخذوا هذا الاخضر كيكون غني بزاف بالفيتامينات، كيكون العصير ديالو مركز كتر وكتر، عنده فوائد كثيره، كيقوي الجهاز المناعه، كيحميك من السرطان، كيساعدك في تحسين الحاله النفسيه، غني بفيتامين سي وهو من الفيتامينات الضروريه لتقويه وتعزيز النظام المناعه. صافي الغزالات ديالي غنعصر، قلت لكم كل نص حامضه كنديرها في كاس، يعني انا في النهار خاصني 2 حامضات بالنسبه لي انا والعائله ديالتي. صافي غتكبيها في الكويس وغنضيفوا عليها ان شاء الله ملعقه كبيره من عسل النحل. بنات ما ديروش عسل السكر الا ما عندكمش استغناو عليه، وإلا عندكم عسل النحل ضيفوه، مقوي طبيعي للمناعه، كيحفز في انتاج الاجسام المضاده للجراثيم والفطريات، كيعالج الالتهاب الحلق، مصدر طبيعي في علاج مشاكل الجهاز الهضمي، تينتج بزاف من الخلايا المناعيه، كيساعد على نمو البكتيريا النافعه في الكولون، تيعطي الجسم الفيتامينات اللازمه. صافي وغنكبوا عليها داك المشروب ديالنا وغنخلطوه وغنخليوه حتى يدفى. البنات ما تكبوش المشروب على العسل والحامض وهو سخون، لا خليوه حتى يدفى عاد باش خويو. وخليكم معايا طريقه الاستعمال ديالها. ملي تصاوبي الوصفه غتخليها 24 ساعه، غديريها في شي بلاكار عندك في الكوزينه، من الاحسن تكون بعيده على درجه الحراره اولا بعيده على الشمس، ما تشوفش الضوء نهائيا باش ما تاكسدش لينا. صافي ملي كتنوضي مع الصباح انت ووليداتك كتعطيهم حبه لواحد ومعلقه صغيره ديال الزيت الزيتون، ديال هاد الزيت هذه اللي كتكون مرقده هنايا، كتعطيهم معلقه صغيره وكنخليهم نص ساعه عاد باش كندير الفطور. بالنسبه غنشارك معكم واحد الوصفه كنديرها لهم انا للفطور. كناخذ البيض، كناخذ سكينجبير طري، كنحكو في حكاكه رقيقه
وكنطيب البيض وكنديرو من الفوق ديال البيض وكنخلطو وكنحطو ليهم في الفطور، حتى هو كيقوي المناعه البنات. السكينجبير ممتاز بزاف خصوصا في هذه الفتره اللي حنا فيها باش نحاربوا هذا الوباء هذا ونتغلبوا عليه. ديروا هذه الوصفات وان شاء الله ربي يحميكم ويحمينا. الممارسه ديالي. وبالنسبه للمشروب، دير هذا البريريد من العشيه ما بين العصر والمغرب، كنصاوب هذا البريريد وكنقسمو عليا انا وليداتي، كنشربو انا وليداتي والزوج ديالي باش هكا كنقويو المناعه ديالتنا، وفي نفس الوقت كنعسو مرتاحين، لان هذا المشروب كيخليك تنعسي مرتاحه. والنوم من الحوايج الضروريه البنات باش كيرفعوا المناعه ديالتكم. وبالنسبه للوليدات حاولوا ماشي تحيدوا ليهم، وانما غير خفوا ليهم شويه من الشوكولا، من الحلويات، لان فيهم المواد الحافظه وما مزياناش ليهم. من مثلا الايس كريم، الماء بارد، نقصوا ليهم داك الاشياء باش هكا مع هذا المشروب وبهذه الوصفه كترفعوا ليهم المناعه ديالتهم كتقويوهم البنات. ممكن نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي ويشافي الناس اجمعين باذن الله ان شاء الله. وحاولوا تحميوا نفسكم وديروا التباعد، والكمامه ما تنساوهاش ضروريه، وديروا التلقيح ديالكم. انا شخصيا درت التلقيح الاول والثاني والحمد لله. نتوما كتشوفوا فيا اللهم لك الحمد باش كنحمي نفسي وكنحمي حتى الغير. الممارسه ديالي كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والله يحمينا اجمعين ان شاء الله. وما تنسوش تبارطاجيو الفيديو باش كتعم الفائده والاجر ليا وليكم، وان شاء الله نطلعوا في فيديو جديد وفي وصفه جديده، ومع السلامه.